السلام عليكم، azul fellawen، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم غير جديد. هذا الخطرة اللي جبنا لكم la chambre بلونكا. la chambre بلونكا هذه اللي خرجت تحفة تحفة ما شاء الله. ال chambre هذه اللي تتميز بالطول تاعها entre 2 متر 50، خدموها bien fini bien fini، مخدومة les portes تاعها تاع ال milieu خدموهم toujours glissantes، فيها 4 portes glissantes، حاجة اللي تمتاز، حاجة تقول لك ب la finition style importation، mais هي محليه 100%، toujours من صنع مدينة القليعه ولاية تيبازا. هذه la chambre نبدا لكم بال milieu تاعها. ال milieu تاعها اللي خدمنا لكم deux portes coulissantes، toujours حاجة كما يقول لك ب miroir fumé، حاب يقول الزجاج تاعها noir، حاجة اللي ما شاء الله la finition خدموها ب l'incision هنايا، حاجة اللي كما يقول لك يتنزه بها ال client تاعنا. ال milieu تاعها اللي فيها double dressing جهة المراة وجهه الراجل، وعندكم un tiroir هنا عريض الله يبارك ما شاء الله، و deux هنايا عندكم deux tiroirs coulissantes bien fini. نروحوا لل côté gauche تاعها. côté gauche تاعها اللي فيه اربع دفات، اربع طاجيرات، واحدة زوج ثلاثة اربعة، والتحت مخدومة toujours بال multipli bien fini. la finition تاعها كاع بال HDF، le bois HDF. و côté droite تاعها، côté droite تاعها اللي ثاني فيه اربع دفات، اللي كما يقول لك المتابع تاعنا حاجة اللي تعجبوه هو toujours ال chambre اللي فيها اربع دفات، حاب يقول المراة تحط قش تاعها تستيكي روحها bien ستيكي. نروحوا ل le lit تاعها. le lit تاعها اللي فيه متر وستين على متر وتسعين، متر وتسعين في الطول ومتر وستين. درنا لكم هنا façade كامل بال bois، ودرنا لكم هنايا ال motif بالزجاج بال miroir noir fumé. capitonnage تاعها اللي مخدوم بال gris، capitonnage اللي مخدوم بال gris فيه 2 متر 30 الطول تاع le lit تاعها فيه 2 متر 30، حاب يقول الظهر تاع le lit le grand dossier فيه 2 متر 30 complet، فيه 2 متر 60، حاب يقول مع les tables de nuit تاعها. les tables de nuit تاعها فيها قاعدة زجاجيه من الفوق، عندكم toujours خدمناه هنايا tiroir glissant، rail glissante، حاجة اللي تفرح بها المراة الجزائرية. la finition تاع le lit تاعنا خرج تحفة تحفة ما شاء الله. نولي la coiffeuse تاعها. la coiffeuse تاعها اللي درناها الخطرة style bureau، فيه ستة قجارات، حاب يقول six tiroirs، toujours درنا لكم ال motif يشبه le lit ولا le garde-robe تاعنا، باش نعطوا لها الميزان، نعطوا لها كما يقول لك الصورة لهاد la coiffeuse ولا la chambre تاعنا. عندك six tiroirs، ثلاثة منا وثلاثة من، وعندك وين المراة تقدر تخبي البوف تاعها، toujours قاعدة زجاجيه مخدومة بال fumé. في الاخير خوتي نذكركم بال pack. ال pack تاعنا اللي راهو ولا بقوة، des trente 3 ملايين، des trente 3 ملايين. des trente واش حاب يقول des trente؟ matelas des trente premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء جهة الصيف، orthopédique semi coffré، مخدوم كامل en bois، pouf تاع ريش تاع روسا، كرسي porte-manteau اللي مخدوم كامل ثاني en bois في ال blanc ولا في ال marron على حسب la chambre اللي تشريها، وزوج مخايد ومسند بال ouate. واش راح نقول لكم؟ السعر تاع la chambre هذه 14 مليون و800 مع النقل والتركيب. كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، واخر كلام سلام.